آخر سنسور رح ندرسه هو النوك سنسور. بس أول شيء لازم ندرس النوكينج. النوكينج أو إلها أسماء ثانية زي detonation أو pinging هو noise most noticeable during acceleration with the engine under load. النوكينج أو detonation occurs لما part of the air fuel mixture begin to ignite on its own. لما جزء من ال air fuel mixture يشتغل لحاله بدون الشرارة تبعت spark plug. فاللي بصير عبارة عن collision between two flame fronts. فلو نشوف الصورة هذه عملية النوكينج. هلا اللي بيصير هو إنه السبارك بلاج بوضع طبيعي أعطت شرارة وبلش عندك عملية الكومبشن. فعملية الكومبشن بدأت وبلش يشتعل الاير فيول ميكستشر. هلا اللي بيصير إنه كل ما اشتعل الاير فيول ميكستشر شو بصير بباقي الاير فيول ميكستشر؟ بيرتفع ضغطه. الضغط في هذه الصورة أكثر من الضغط في هذه الصورة لأنه عم بنضغط الاير فيول ميكستشر اللي مش مشتعل لسه. إذا في لحظة معينة وصل الضغط عالي جدا بصير اشتعال ذاتي بدون سبارك بلاج. فبصير عندك تو فليم فرونتس، فليم فرونت الأصلية وفليم فرونت ثانية. لما يصطدموا في بعض هذه عملية النوكينج أو الديتونيشن. طبعا هذه إذا استمرت أو تكررت بتؤدي لتدمير الإنجن. ف one flame front is the normal front moving from the spark plug. The other front begins at another point in the combustion chamber. And the air fuel mixture at that point is ignited by heat or by compression, not by the spark. هلا اصطدام ال two fronts, the colliding flame front cause high frequency shock wave. أقرب ما تكون للنوكينج للطرق وكأنه في جوا الإنجن حدا عم بطرق أو pinging sound. That could cause physical damage to the pistons, to the valves, bearings, spark plugs. طبعا إذا كررت العملية بشكل excessive it will be very harmful to the engine. Detonation is usually caused by excessively advanced ignition time. هي واحدة من الأسباب إنه يكون التايمينج تبع السبارك بلاج very advanced مبكر، بلش بصورة مبكرة. ممكن برضو الانجن overheating يسبب النوكينج، أو excessively lean mixtures. لما الميكسر يكون very lean هذا من أحد أسباب النوكينج. or the use of gasoline with low octane rating. كل ما كان الأوكتان نمبر للجاسولين أقل احتمالية النوكينج بتصير أعلى. فدائما الأوكتان الأعلى بيسبب نوكينج أقل وهذا بتكون أفضل للإنجن. فبعد ما فهمنا النوكينج هلا بنقدر نفهم النوكينج سنسور. النوكينج سنسور بيخبر الانجن كنترول يونت انه صار عندك نوكينج او ديتونيشن. as a result الكمبيوتر بيعمل retarding للتايمينج. retarding يعني بيأخر التايمينج تبع السبارك بلاجز to avoid knocking. هلا النوكينج سنسور او الكي اس سنسور هو piezoelectric device that works like a microphone and converts the engine knock vibrations into a voltage signal. فهو بيقيس الفريكونسي تبعت النوكينج وبنقلها كإشارة للإنجن. البيزوelectric devices generate a voltage when a vibration is applied to them. هذا هو البيزوelectric material. الانجن knock typically is within a specific frequency range. يعني لما تصير بيكون في عندك frequency معينة، هذه بتعني إنه صار عندك نوكينج. otherwise الفريكونسي الطبيعية هي فقط حركة الانجن الطبيعية، بيكون ما عندك نوكينج. الكي اس is set to detect الفايبريشن في هدول الفريكونسي رينجز، فما راح يعطيك سيجنال إذا فقط الانجن عم بيهتز اهتزاز طبيعي ناتج فقط من الاحتراق الطبيعي. الكي اس is located قريب من السلندر هيد أو ممكن يكون على الانتيك مانيفولد.